اه بس ما ربنا يستر، ده نار جامده يعني. سمع الصوت؟ سمع الصوت؟ بس انا النار واصل الدور الرابع. هي في عربية واحدة شغالة؟ عربية واحدة بس اللي شغالة. هي شغالة أصلا؟ زمان أنا جنب اللي هناك. انت خايف ولا ايه؟ شغل يابا شغل. بس يا ابني هذا لحم بلح ما تعرف. مش عايز يعمل مش عايز يشغل ده. مش عارف. الراجل لسه من مش من هنا. شد يا عم شد. شغل. ما ده هم شويه هيكون طلع تاني. عربيه ثانيه. ايوه بس اخش هناك كده. ايوه كده خش. سلمت.